السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض فرايدي نايت سماك داون، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك، عايزين نوصل ل 13000 مشترك في اسرع وقت، وما تنساش تعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في عرض سماك داون اللي بدا بدخول كودي رودز للحلبه، وقال اني كيفن اوينز انا عارف انت بتخطط لايه بقالك فتره، وعارف انت عملت ايه، ادخل دلوقتي وتعالى قابلني. فشفنا نيك ألدس هو اللي بيدخل بيقول لي كودي رودز اني كيفن اوينز اصاب راندي اورتن، ومش عايزك يا كودي تكون انت الشخص اللي عليك الدور، فعشان كده مش هخلي كيفن يدخل في العروض ومش هخليه يجي هنا. فكودي قال لي نيك ألدس انا عايزه خليني اتعامل معاه. نيك قال له لا، انا همنع كيفن ان هو يحضر لحد ما الموضوع يتحل داخليا. فكودي قال له لو انت مكاني كنت هتعمل ايه؟ انت عايزني اروح لحد بيته واضربه في قلب بيته طالما هو مش موجود هنا؟ الموضوع في ايدك يا نيك ألدس، وانا عايزه، ويا اما تجيبهولي يا اما انا هروح له لحد بيته. الموضوع في ايدك انت، وانا مش هسكت عن الموضوع. وخرج كودي رودز. طبعا كودي رودز يعني عايز جدا يشوف كيفن اونز في اسرع وقت، لاني مش بس علشان كودي وكيفن ما بينهم خلاف، بل اكتر من كده اني راندي صاحب كودي رودز، فبالتالي كودي عايز ياخد حق راندي اللي اتصاب. بعد كده نشوف خلف الكواليس سامي زين وجيمي اوسو وجاي اوسو. جيمي بيقول ان رومان رينز لسه مكلمني وهو جاي في الطريق. جاي قال ان احنا لسه ما عندناش عضو خامس لحد دلوقتي، فسامي قال انا عندي في دماغي شخص ممكن اتكلم معاه، خلينا نشوف الموضوع هيمشي ازاي. بعد كده نروح لماتش ثلاثي في مسابقه لقب الولايات المتحده للسيدات ما بين بيلي ضد كانسلري ضد بي فاب. شفنا ماتش كويس بينهم، في الاخر كسبت بيلي بتثبيت سريع على بي فاب. شفنا بعد كده خلف الكواليس سامي زين واقف بيتكلم مع ال اي نايت، وشكل ال اي نايت بيقول له لا مش عايز انضم ليكو. بعد كده نشوف خلف الكواليس تشيلسي جرين وبايبر نيفن بيتريقوا على بي فاب ان هي خسرت، وبيقولوا لها ان انت خسرتي واحنا هنكسب وهيبقى معانا الالقاب. فبي فاب قالت لهم لو انتوا كسبتوا فعلا زي ما انتوا بتقولوا هتقابلوا بعض في المسابقه وهنشوف هتعملوا ايه ضد بعض. وجات ميتشن وقفت مع بي فاب وقالت لو انتوا عايزين تلعبوا انا جاهزه يعني مستعده. بعد كده دخل ال اي نايت للحلبه وقال اني انا عندي الناس كلها عايزه تاخد اللقب مني، وشفت ان سامي زين دلوقتي بيطلب مني انضم للبلاد لاين، لكن انا رفضت وقلت له ان الخناقه دي مش خناقتي، انا مركز مع لقب الولايات المتحده بتاعي. وقال ان اي حد عايز فرصه على اللقب بتاعي يدخل دلوقتي. فدخلوا لجادو الفانتازما، وشفنا سانتوس اسكوبار بيقول لي ال اي نايت انت بتتكلم بقالك فتره وجه الوقت ان انت تسكت وهنسكتك عن الكلام الكتير اللي بتقوله. فشفنا ال اي نايت بيقول لي سانتوس اسكوبار ان انا شايف ان همبرتو متضايق، وفي الاخر شفنا همبرتو بيضرب ال اي نايت، وفعلا اتلعب ماتش على لقب الولايات المتحده ما بين ال اي نايت ضد همبرتو، وفي الاخر شفنا فوز ال اي نايت وحافظ على اللقب بتاعه. بعد الماتش ما خلص وال اي نايت بيحتفل، دخل شينسكي ناكامورا العائد من غياب فتره طويله جدا، دخل وضرب ال اي نايت وخرج من الحلبة، وطبعا راسم على وشه يعني قناع، فنسخة مختلفة من شينسكي ناكامورا، وطبعا هيل باين جدا. فأعتقد النهاردة 16/11/2024 خدوها مني من النهاردة ال اي نايت هيخسر اللقب بتاعه لشينسكي ناكامورا. اعتقد بنسبه 100% هتحصل، يعني لو ما حصلتش الموضوع يعني هيقلب كسفه كبيره بالنسبه لي والناس هتقعد تتريق عليا، بس انا هغامر وعلى مسؤوليتي بدون اي تسريبات وبدون اي حاجه، مفيش اي حاجه اصلا طلعت. توقع مني ان شينسكي ناكامورا هياخد لقب الولايات المتحده من ال اي نايت بسبب يعني سبب وحيد ان ال اي نايت بقى له فتره معاه اللقب، والسبب الثاني شينسكي ناكامورا راجع من فترة طويلة من الغياب والشخصية بتاعته شكلها غامضة، فأعتقد العودة دي أكيد هتتوج بلقب الولايات المتحدة. وفي الأول والآخر هو توقع مني، الأهم هو توقعاتكم في التعليقات. بعد كده شفنا خلف الكواليس سامي زين بيقول لي جاي وجيمي إن أنا دورت على عضو خامس وفشلت إن أنا أضم حد لينا. بعد كده قالوا خلاص تعالوا ندخل أوضة رومان رينز. دخلوا لأوضة رومان. سامي قال لرومان رينز إحنا فشلنا، رحنا رو وسماك داون ومفيش حد عايز ينضم لينا. جاي أوسو قال لي رومان رينز جه الوقت ان انت تعمل الاتصال. فشفنا البلاد لاين الجديد بيدخلوا للحلبة وسولو سيكوا بيقول اعترفوا بيا. بعد كده دخلوا البلاد لاين القديم وبداوا الاثنين كلهم يضربوا في بعض.
شفنا ان سولو سيكوا عايز يعمل سامون سبايك على سامي زين، لكن رومان رينز عمل سبير لسولو سيكوا وانقذ سامي زين. شفنا وقفه رومان ضد جيكوب فاتو، واللي بصراحه يعني خلت الجماهير تتحمس جدا، لحد ما شفنا برونسون ريد بيجي من ورا رومان رينز وبيضرب رومان هو وجيكوب فاتو. بعد كده نشوف البلاد لاين الجديد بيضربوا القديم، وشفنا في النهايه جاي بيقول لي رومان اعمل الاتصال ده الوقت، وبكده خلاص اتحدد العضو الخامس للبلاد لاين الجديد وهو برونسون ريد، وتحدد برضو العضو الخامس بالنسبه للبلاد لاين القديم، لان الموضوع اتسرب من عرض الرو اللي جاي، لان هم يعني صوروه بعد عرض الرو اللي فات على طول، فاتسرب مين هو العضو الجديد. ما كنتش عايز احرق الموضوع، بس خلاص الموضوع بقى واضح، يعني طالما برونسون ريد مع البلاد لاين الجديد، فمين اللي ليه عداوه مع برونسون ريد؟ مفيش غير سيث رولينز، فاكيد هيبقى سيث هنا وبرونسون ريد هنا. وهنشوف، عايزين نعرف ازاي سيث رولينز هيتفق مع رومان رينز بعد اللي حصل ما بينهم ده كله. اكيد في حاجه هتحصل عشان الاثنين يلعبوا مع بعض، ده لسه ما نعرفش هيحصل ازاي. المهم ان احنا شفنا ان خلاص اكتمل الخمس افراد، ولو سالتوني بصراحه يعني الموضوع ما كانش محتاج اصلا عضو خامس، كان 4 ضد 4 كفايه جدا في وور جيمز، لكن اضافوا قصه برونسون ريد وسيث رولينز للموضوع، فبرضه هيكون كويس ان احنا نشوف سيث بيلعب مع رومان يعني بعد فتره طويله جدا من التاريخ بينهم، فهنشوف ايه اللي هيحصل الفتره الجايه. بعد كده نشوف برومو من كيفن اوينز بيقول ان انا رحت لي شغلي لكن رفضوني وقالوا لي روح، ونيك ألدس طلب مني ان انا احضر سماك داون الجاي علشان كودي رودز الفتى الذهبي للدبليو دبليو اي هيكون هناك، وطلب ان هو يقابلني. انا المفروض ما اروحش سماك داون الجاي، لكن انا هروح علشان اثبت للكل ان انا بعمل بس اللي انتوا عايزيني اعمله، وهو ان انا بعمل شغلي. الموضوع يعني كيفن وكودي ماشي في سكه عداوه كبيره، لكن للاسف احنا شايفين ان كودي رودز اصلا مش هيحضر العرض الجاي وهو سرفايفر سيريز، فالبناء ده لساتردي نايت مين ايفنت، ولا يعني هيحصل فعلا ان كودي هيشارك في سرفايفر سيريز؟ لان زي ما قلت الفتره، او زي ما قلت الفيديو اللي فات، ان كودي في الجدول بتاعه مش مكتوب سرفايفر سيريز، فالمفروض كودي مش هيحضر سرفايفر سيريز. بعد كده نروح لماتش على القاب التاج تيم ما بين الابطال موتور سيتي ماشين جانز ضد ذا ستريت بروفيتس. شفنا اثناء الماتش دخول توماسو تشامبا وضرب ذا ستريت بروفيتس علشان الماتش يتلغي، وفي النهايه دخل جوني جارجانو علشان يحوش ما بين توماسو تشامبا وموتور سيتي ماشين جانز، لكن شفنا في النهايه توماسو تشامبا بيزق جوني جارجانو وبيقول له انت من امتى انت المدير، انا عايز اللقب، وخرج توماسو تشامبا. في الاخر شفنا موتور سيتي بيقولوا لستريت بروفيتس ان احنا اللي حصل ده ملناش علاقه بيه واحنا ملناش دعوه باللي حصل، فشفنا انجلو دوكنز بيضرب موتور سيتي وخرج ذا ستريت بروفيتس. فيعني شويه خلافات حاصله. طبعا توماسو تشامبا واضح جدا انه هيقلب هيل وهينفصل عن جوني جارجانو، فخلاص كده دي اي واي هينفصلوا قريب، والموضوع هيبقى كويس بصراحه، لان جوني جارجانو بشخص فردي يعني او بشكل فردي هيكون كويس، وتوماسو تشامبا بشكل فردي برضه هيكون كويس، فعادي يعني الموضوع مش كبير بالنسبه لي، لان الاثنين مصارعين كويسين جدا فردي. لكن موضوع انجلو دوكنز اعتقد ان الموضوع كان عصبيه بس، وان هو اتضايق ان الماتش بتاعهم على الالقاب اتلغى، فعشان كده اعتقد ان هو زق موتور سيتي، فممكن نعديها ان هي كانت عصبيه مش اكتر. بعد كده خلف الكواليس شفنا بيلي بتشجع نايومي وبتقول لها انت هتكسبي النهارده في الماتش بتاعك. بعد كده جت بيانكا بالير وجيت كارجيل ووقفوا وقالوا ان احنا معاكي يا نايومي، وبيلي طبعا سابتهم كلهم واقفين ومشيت. يعني كان موضوع محرج بالنسبه لبيلي ان هي واقفه مع نايومي، وفي الاخر الاثنين دول جم وعايزين يقفوا جنبها، فالموضوع يعني محرج لبيلي. المهم نشوف ان اعلنوا ان عرض سماك داون الجاي هيكون في ماتش ثلاثي في مسابقه اللقب الولايات المتحده للسيدات ما بين بلير دافنبورت ضد بيانكا بالير ضد تشيلسي جرين، وسماك داون الجاي برضو هيكون كودي رودز ضد كيفن اوينز. مش ماتش، لكن هيقفوا الاثنين وجه لوجه، فهنشوف هيقولوا ايه لبعض الاسبوع الجاي. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش على لقب السيدات ما بين البطله نايا جاكس ضد نايومي. شفنا اثناء الماتش خلف الكواليس راكيل رودريجيز وليف مورجان بيضربوا بيانكا بالير وجيت كارجيل،
وبعد كده شفنا تيفاني ستراتين دخلت وضربت نايومي من غير ما الحكم يشوف. بعد كده دخلت بيلي وضربت تيفاني ستراتين. بعدها شفنا كانديس لوراي دخلت وضربت بيلي. وفي النهاية بعد ماتش حلو فازت نايا جاكس بالماتش وحافظت على اللقب بتاعها. فيعني كانديس لوراي وتيفاني ستراتين الاثنين بيحاولوا يقربوا من نايا جاكس وبيحاولوا يبهروها، لكن طبعا تيفاني ستراتين معاها شنطة الماني ان ذا بانك، فممكن في اي وقت تصرف الشنطة على نايا جاكس. بعد كده شفنا في نهاية العرض رومان رينز خلف الكواليس يعني قاعد وماسك التليفون وبيقول اتصل بالوايز مان. طبعا الاتصال قال له يعني غير متاح، ورومان رمى التليفون على الارض وخلص عرض سماك داون على كده. طبعا الوايز مان يعني هو اللي كان جاي اوسو عمال يقول لرومان طول العرض اعمل الاتصال، فرومان عايز الوايز مان اللي هو بول هيمن علشان يحل الموضوع العضو الخامس ده. هو الوحيد اللي يقدر يقرب العلاقة ما بين سيس ورومان، فهو الوحيد اللي بكلامه اللبق يقدر يقرب العلاقة دي. لكن شفنا في النهاية ان يعني بول هيمن مش متاح. ممكن مثلا يكون غير رقمه، هل مثلا البلاد لاين الجديد يعني ماسكينه، الله اعلم ايه اللي حصل. فلسه هنشوف العرض الجاي، بس ده اللي حصل في عرض النهارده. كان عرض جيد جدا بصراحه، في كل حاجه، ماتش على القاب، البلاد لاين وقصتهم كودي، فبصراحه عرض جيد جدا. تقييمي ليه هو 8/10. الاهم تكتبوا لي تقييمكم تحت في التعليقات، تقييم كل عرض من 0 ل10. ما تنسوش تشتركوا في القناه لو مش مشتركين، عايزين نوصل ل 13,000 مشترك، واعملوا لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.